السلام عليكم، نتمنىكم بخير. القصة ديالنا اليوم على جريمة من أبشع الجرائم اللي ممكن تخيلها إنسان، لأن القاتل في هذه الجريمة قتل الأم ديالو، ولكن في نفس الوقت هذه الجريمة عندها جانب غير منطقي، لأن القاتل كان إنسان متدين وخلوق وبار بالأم ديالو وكيبغيها بزاف. بقاو معايا باش تعرفوا التفاصيل ديال هذه القصة. محمد عنده 39 سنة، عايش في مدينة اسمها المنزلة في مصر. عنده محل كيبيع فيه ال pièces ديال الطوموبيلات، متزوج وعنده جوج وليدات، عايش حياة بسيطة من الخدمة للدار ومن الدار للخدمة، وفي نفس الوقت كيأذن في الناس وإمام مسجد. الأم ديالو كانت مرأة كبيرة في السن، ومن نهار توفى الزوج ديالها وهي عايشة بوحدها، ومحمد كان كيزورها بشكل يومي، كيتهلا فيها، كيقوم بالواجب ديالها وما مخلي خصها حتى شي حاجة. ولكن مع هي كتزيد تكبر والصحة ديالها كترجع للور، حتى لواحد النهار طاحت وتهرست، ومحمد ملي ساق الخبار خلى كل شيء ودا معها الطبيب ومشى عندها كيجري، وقال لها هاد المرة ما غاديش نخليك بوحدك، خاصك تمشي معايا، وبقى معاها حتى اقتنعت. وفعلا مشات معاه للدار وبقى كيتهلا فيها وكيهتم بها وكيعطيها الدواء ديالها حتى تحسنت الحالة ديالها وحيدت القبص، ومع ذلك ما خلاهاش تمشي بحالها، قال لها غتبقى جالسة معايا. ولحقاش هي كانت مرتاحة معاهم دغيا قبلت، وحتى العلاقة ديالها مع الزوجة ديالو كانت علاقة ديال الام وبنتها، وخا عندها 3 ديال ولاد اخرين وكانوا كيطلبوها باش تجي عندهم، هي كانت كتمشي عندهم غير زيارة وترجع عند محمد. كانت كتفضلوا على ولادها كاملين وكانوا كيبغيو بعضهم بواحد الطريقة غريبة، حتى لهنا كلشي مزيان. ولكن في واحد النهار وكان رمضان، كان محمد معتكف في المسجد بحال كل سنة، كيجلس في 10 ايام كيتعبد وكيقرا القران. غادي تجيه تشنجات وغادي يطيح في الارض وتقريبا غادي يفقد الوعي. الناس اللي معاه في المسجد ملي شافوه في ديك الحالة بداو كيحاولوا يعاونوه، شي كيعطيه الماء، شي كيقرا عليه القران. واحد شوية هو يفيق، بقى كيشوف فيهم بحال اللي كيشوف في الفراغ، وناض وخرج كيجري. وكانت هذيك اخر مرة غادي يرجع فيها لديك المسجد. ومن ديك النهار والتصرفات ديالو تبدلت، رجع بحال اللي هزيتي شخص وعملتي في بلاصتو شخص اخر، كيهضر غير بوحدو، وملي كينعس كتجيه كوابيس، كينوض مفزوع، كيشوف راسو كيقتل ولادو، كيقتل مراتو. واحد المرة كان غادي يعملها بصح، طلعهم للسطح وتراجع في اخر لحظة، كان كيحس براسو مأمور بهذا الشيء. المهم الخدمة ديالو ما بقاش مقابلها، كيخرج ما كيعرفوش فين مشى. واحد النهار كان الشتا خيط من السما وهو نعس في الزنقة، غير الناس جابوه للدار. شي مرات كيكون جالس وساكت في امان الله، شوية كيبدا يردد ادعية الصباح والمساء بواحد الصوت اللي هو عالي بزاف، الجيران كامل كيسمعوه، بحال كيشوف شي حاجة وكيحاول يبعدها عليه بديك الادعية. حاولوا العائلة ديالو يعرفوا مالو، ولكن والو ما قدروش. عنده جملة واحدة كيبقى يرددها عليهم، انا مأمور كيف ما نتوما مأمورين. وبقى على ديك الحال حتى جا ديك النهار المشؤوم. الام ديالو بحكم انها كانت مريضه ما كانتش كتقدر تطلع وتهبط في الدروج بزاف، على ديك الشيء كان البيت ديالها في الطبقة الاولى، والبيت ديال محمد والزوجة ديالو في الطبقة اللي فوق منها. محمد كان جالس مع الزوجة ديالو، واحد شوية ناض وبدا كيمشي ويجي في البيت وكيتمتم بكلمات غير مفهومه، وبدون مقدمات هبط كيجري في الدروج. الزوجة ديالو ما دات ما جابت، قالت بحال ديما غالبا جاتو الحالة وغادي يخرج وغادي يبقى يدور في الزنقة. عليها اتصلت بالاخ ديالو وطلبت منه باش يلتحق به، وما كانتش متوقعه ولا جا على بالها علاش كان ناوي هاد المرة. محمد هاد المرة ما خرجش للزنقه، محمد خال نيشان عند الام ديالو للبيت. الدخلة ديالو ما فرحتهاش هاد المرة، لان اللي دخل ما كانش هو محمد ولدها اللي كتعرف، محمد اللي كان كيجلس عند رجليها وكيبوس يديها وكيطلب الرضا ديالها. اللي دخل هاد المرة كان شيطان، هز المخدة وعملها على وجهها وبدا كيحاول يخنق فيها. هي مسكينه بديك شوية الجهد اللي عندها بدات كتقاومو، وهو ملي شاف المقاومة ديالها بدا كيفكر في شي طريقه اخرى باش يتخلص منها بسرعة، ومشى كيجري الكوزينة وجاب جنويه. هي في هاد الاثناء ما وقفتش الغوات، كانت كتطلب في الناس يساعدوها، وفعلا الناس سمعوها وجاو كيدقوا عليهم في الباب، ولكن ما كانتش عندهم شي طريقه باش يتدخلوا لان الباب كان مسدود. وفي هاد اللحظة غادي يوصل الاخ ديالو اللي كان عنده المفتاح، غادي يفتح الباب وغادي يدخل، وغادي يتصدم بأبشع منظر. ممكن يشوفوا انسان، غادي يشوف الاخ ديالو هو كيذبح الام ديالو من الوريد للوريد. هذا الاخ ديالو اللي كان اسمه عمر، من بعد ما استوعب الصدمة حاول يخلصها من يده، ولكن حيت ما قدرش عليه خرج وبدا كيطلب الناس يتدخلوا ويعاونوه. وفي هذا الاثناء كان صافي سالا معها والروح طلعت عند مولاها. محمد من بعد ما سال الجريمة ديالو طلع عند الزوجة ديالو وهو كله دمايات، وبدا كيقول لها صافي انا قتلتها، صافي انا قتلتها. ورجع خرج للشارع وتمد في الارض وبقى في ديك الوضعية حتى جاو البوليس. في الساعات الاولى من الاعتقال ديالو البوليس ما قدر ياخذ منه لا حق ولا باطل، غير كيدخل ويخش في الهضرة وغير كيتمتم بحال شي حمق. ولكن شوية بشوية غادي يرجع للوعي ديالو، وهنا كانت الصدمة ديالو كبيرة ملي غادي يعرف من البوليس باللي قتل الام ديالو، قتل اعز انسان على قلبه. بدا كيغوت وكيقول انا ما كنتش في الوعي ديالي، كنت مغيب، انا مستحيل نعمل هذا الشيء، انا كنت مسحور، انا مستحيل نقتل نملة فما بالك بالام ديالي، صافي ما بقيتش بغيت نعيش، بغيتكم تعدموني، انا ما كنستحقش الحياة. وبقى كيكرر نفس الهضرة حتى اثناء المحاكمة، كان في كل مرة كيطالب بالاعدام ديالو، كيقول انا ما كنستحقش الحياة، انا قتلت اعز انسانه عندي في الوجود، انا قتلت الام ديالي. ولكن في كل مرة كان كيأكد باللي ما كانش في الوعي ديالو وباللي كان تحت تاثير السحر، وكان كيلوم الاخوة ديالو علاش ما عاونوشي وعلاش ما داوهش الراقي وخلاوه يرتكب هذه الجريمة البشعة. وحتى ملي جاو المحكمة وشهدوا الصالح ديالو وقالوا بانه كان انسان طيب وانسان بار بالام ديالو وبانه ارتكب هذه الجريمة تحت تاثير السحر وتنازلوا على الحقوق ديالهم في الدعوة، هو كان كيرفض هذا الشيء وكان كيقول لهم انا ما بغيتش هذا العفو هذا، وما بغيتش هذا التنازل، انا بغيت نموت، بغيت الاعدام، وما غاديش نسامحكم لانكم ما عالجتونيش من السحر وخليتوني حتى قتلت الام ديالي. وكان كيقول هذا الشيء وهو كيتالم وكيبكي. ومن بعد مناقشة ديال الملف في المرحلة الابتدائية حكمت المحكمة باقصى العقوبة وهي الاعدام، ولكن في المرحلة الاستئنافيه تخفف الحكم الى السجن المؤبد مع الاشغال الشاقة. محمد ما كانش كيتعاطى، وفي نفس الوقت ما كان عنده حتى شي دافع لهذه الجريمة، وكان بار بالام ديالو وكيبغيها بزاف. في نظركم واش كان مسحور ومحتاج الراقي، او كان مريض نفسي ومحتاج الاخصائي؟ كنتمنى تشاركوني بالراي ديالكم في التعليقات. ما ودناش مصحة ليه؟ هل هناك نبي قتل بالسحر؟ أيوة. من هذا النبي؟ فما بالكم بالعبد الذي مر بهذه الظروف؟ كل دي هما كانوا فين؟ جايين دلوقتي يتأسفوهم ويصالحهم، مش عايز الصلح بتاعهم. أمي ماتت يا سيادة الوزير، أمي ماتت. أنا في والله ما تعمدت قتلها، إنها كانت ليست أمي، إنها كانت أبي وأمي وأختي وبنتي وزوجتي، ويغار من يغار. والله لا يكف دمعي على أمي يا سيادة الوزير. حسبي الله ونعم الوكيل. محمود جمال معاطي على الموافي. يا محمود، حكمت المحكمة حضوريا.